خليل يقول للأديب محمد بأني فداه في الخطوب النواهس، وأن يرى قد تخبط هيبة من الشيخ مرموق المكانة آنس. أماكي عذرا قد وقفنا وخلفنا فحول القوافي من طراز الأشاوس، نبايئكم فينا أميرا متوجا فمد يديكم قد أتينا بحارس. قد ارتجفت كفي وجفت محابري فأنا لمثلي بامتداه الفوارس. أخذت بني صوني إلى المجد والأولى وصيتك يملى في جميع المجالس، وجليت للأجيال أشرطة فكم تغنوا بأنغام لكم في المدارس. أبا زينب هذا القصيد بحقكم كقطرة ماء في محيط الأطالس، ألا سدد الله العظيم خطاكم فعن مثلكم تنأى شعار الأبالس. ودمت لنا حصنا حصينا وغيرقا ومعشوشبا من نبئه كل يابس، أعماه دمتم في الفحول مجليا لتهضى بكم باريس أرقى منافسيه.